ايوه. هذه العقارب نتاع المنقالة ركبت مؤخرا. ركبوها. اي، واحد من احفاد عائلة الكوندي. كوندي. كوندي اللي هي ترجع اصل اسباني الكونت. الكونت. كي تتحرف ما تولي الكوندي. هذا مهندس هو اللي كان السبب في ارجاع واحد تخدم ب GPS. GPS. ميكانيكية مع ميكانيكية. GPS. هذه فين نلقاوها؟ في البطحه. في البطحه هذه. الجامع الكبير. الجامع الكبير. الجامع الكبير، صح. هذا منظر الجامع القديم. احنا عندنا 14 مسجد تاريخي. بارك الله. ومسجد حديث، يعني باش تشوف كثر الحرقة على الدين نتاعهم اللي تحرموا منه. يتحرموا منه، هما déjà خرجوا على الدين نتاعهم، خرجوه. مات واللي تحرق. محاكم التفتيش بقات 350 سنة، عزه باش تشق لهم قلوبهم وتشوف ايش فيها. صحيح. هذوما المساجد التاريخية، لانه تستور مدينة الزوايا والمساجد، مدينة القباب والمآثم، 14 مسجد تاريخي، الاولياء والوليات يجي 50. هذه حبيبه مسيكه هي من يهود تستور، فهمتني. هاكا bon، هذا السيد المدير. شرفوا، مرحبا بك. هاي شوية، بارك الله فيك، الصحة، يعطيكم الصحة. جتنا راي إذاعة. الصحة، يعيشك، بارك الله فيك. إذاعة ديوان تسمعها؟ عنده فرقة مسرحية المدير بتاعها ومنشط، جانا عمل عرض. احنا من صفاقس سيد. FM إذاعة الديوان هذه نتاع يجيو عملوا عرض مسرحي. والوليد هذاك فهمتني، الاستاذ هذاك تبارك الله عليه. يعطيكم الصحة. مراسل موزايك في صفاقس. مراسل الشخصيات التاريخية أهمهم الشيخ إبراهيم الرياحي. هذا تولد في 1767 بتستور وتوفى بتونس العاصمة في 1850. هذا الزاوية نتاعو في الدار مسمية مصر. هو جاب الطريقة التيجانية. جاب الطريقة التيجانية إلى تونس. قاضي ومفتي ودبلوماسي، يعني راجل متعدد. حرنا في تستور نسموها دار حبيبه مسيكه ولا دار ابراهيم الرياحي. ميزان هو اكثر. هذا مناضل اسمه الهادي بن عطية. هاي معروف. هذا استاذ محمد بن شعبان، هذا تستوري. هذوما de valeur. هذوما نمشوا للامور الفنية. حبيبه مسيكه في دور نابليون. حبيبة مسيكة من بين الأشياء اللي نخدم مع بورقيبة دور من الأدوار. هذا صالح الخميسي تولد في النهج هذا. النهج هذايا صالح الخميسي. هي الجميسي، يعني من جميسي اسبانيا، امه من دار بالرمتانه، زاد عائلة اندلسيه. وهذا الشيخ الملوف ومؤسس المهرجان الحاج بن اسماعيل. ولده طبيب نتاع دكتور بن اسماعيل. دكتور بن اسماعيل المختار نتاع امراض المعدة. هاي منير عاد بن اسماعيل. لا، واحد اخر هذا. شاعر. عندنا في سرد واحد. لا، هذا في منزل بورقيبة. منزل بورقيبة. ما اصله قرقني احنا. لا، هذه دستور. هذيك الجامعة رسم تاع نادي الرسم. هذا البيرو اللي